أنا جاي أطلب منك نلغي العقد. شفت أنت شلون الحفلة وجهها خير علينا. تبى تقاطعني يا سراب؟ حقك. ما حد يقدر يلومك ولا يزعل منك. بغض النظر عن اللي صار في الحفلة أو بعدها، بس كانت حفلة مرة ناجحة. أنا ما أبي أقاطعك أنت، أنا بقاطع الفن كله. أنا صار عندي عقدة من المسرح، عقدة من المايك، عندي عقدة من الفن كله. أنت للحين الحياة قدامك، ما في داعي تتعقد من شيء. وأنت؟ أنا مظلوم.